السلام عليكم المشاهدين، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو نلقاكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. نهار جديد وفيديو جديد، واليوم جبنا لكم واحد الوصفة زوينة بزاف بزاف كيبغيوها الكبار والصغار، وهي الحرشة. وهانتوما معاكم سيده اللي غتوريكم مقادير. السلام عليكم، بسم الله. اليوم عندنا حريشات، انا غنوريكم على الطريقة كلها. حريشات زويونين بصح كيعجبوا الدراري الصغار كياكلوهم. ان شاء الله نوريكم. عندنا كيلو ديال السميده رقيقه، كيلو واحد كنخليو واحد رابعه باش كنقرصوا بها هذيك بوحدها، هذا كديروا كيلو اللي كنخلطوا. عندنا بيضة، عندنا 3 المعالق ديال السنيده، معالق كبار عامرين عندنا 3 المعالق ديال السنيده، معالق كبار، 3 المعالق السنيده. وعندنا كاس هذا بحال ديال داك الكاس ديال العنبه عامر، الزبدة والزيت مذوبين. انا عطيتكم la recette مضبوطة. وعندنا معلقه ديال الخميره ديال العجينة ذوبتها في الماء، معلقه كبيرة، حيت دابا الحال بارد درت معلقه كبيرة ذوبتها في شوية الماء. وعندنا كيس vanille و sachet ديال الخميره، sachet vanille، sachet خميره. وعندنا واحد نص معلقه صغيرة ديال الملح، حيت ما تيبغيو يكونوا مالحين وحلوين. وعندنا الماء دافي باش نعجنوهم، ساهلين بساط بزاف. نوريكم ان شاء الله. بسم الله. انا كندير كلشي حيت دابا صافي غنخلطهم. ندير خميره هي الاولى مع هذا السكر، بيضة، كاس عامر زبدة وزيت مذوبين. تيجيو رطبين وكيبقاو في الفريكو شحال ما خليتهم ما كيخسروا ما والو. خمارة وكيس vanille، نص معلقه ديال الملح، اللي ما تيبغيش الملح ينقص شوية. هادشي كله كنخلط في خطره واحدة، وعاد تشوفوا القياس ديال تيكونوا شوية خفاف حيت السميده كتعاود تجمع. بسم الله. ما يكون دافي بحال اللي كنعجنوا الخبز. كاين اللي كيدير ليها الحليب، لا لا كندير الماء دافي. هي كتعاود تشرب. المهم حتى الاخير وغتشوفوا النتيجة. لا تيجي الحرشه، يا سلام. هذه حرشه بلديه، هذه بلديه، ولكن تتقطع صغيرة تجي مزيونه، حيت الاول كنخليوها هكا مطلوقه حتى السميده كتعاود تجمع. صافي كيتخلطوا المكونات، ما كنبقاوش ندلكوها دابا باش ما كلشي يتخلط الملحة والسكر كلشي. صافي دابا نبداو نخدموها ان شاء الله. هادشي كما كتكون خفيف ماشي قاصح تغدى تجمع راسها. وها نتوما معنا ما تمشيو فين. انا نوريكم ان شاء الله كيفاش نكوروها ونقرصوها في الماء، تخمروها شوية. انا كنخمرها شوية السميده، غير ديروا ما تخمروش، ما غاديش تجي لا خاسرة لا والو. ديروا تنقادوا الفورمة بهادي، وهادو تنعاود نخدم بهم، نقاد شوية كنخليهم يخمروا شوية، تنبقى على هاد الشكل كنكملوا هادو. صافي. دابا هاد العجينة ما خاصهاش تخمر، لا خصنا نخدموها قبل ما تخمر. لا انا نخدمو، نخلطوها نبداو نخدموها، خصها تخمر شوية في هنا ماشي في هنا، خصها هاكا ساهله ساهله ماشي شي حاجة. كتخلطو كتبداو تخدموهم بحال هكا، غير ديروا السميده حيت ما غادي يخسروا ما والو. كنقطعوا بهذا باش تجي الفورمة مقاده، وهادو تما كنعاود نديرهم، كنعاود نخلطهم مع الاخرى. ما تخمروش، ما تخليوش يخمروا بزاف، غير تشوفوهم يلاه بداو كيخمروا كنطيبوها في ديك المقله الثقيلة، غير تيبداو يطيبوا، يبداو يخمروا صافي. ما نخليهمش كيخمروا بزاف مع الطياب، يلا يجيو هما هادو تقرصوها. تقدر تقدكم ولا ما قدرتكمش راه بعد تزيدوا. المهم تكون عندكم واحد نص كيلو السميده بوحدو، وكيلو كتعجنوه كلهم، كتخليوش من هذاك الكيلو، كديروا كله مقادير مضبوطة باش ما تمشيو فين. هذه هي المقادير. واللي بغى يدير شوية النافع يدير، انا على حساب المياه الوليدات كاين اللي تيدير فيهم الجبن، الزيتون. ديري اللي بغيتي. دابا الوليدات الصغار اكثريا تيبغيو غير هادو simple، هادو كيتمشاو بالزبده والعسل، تيجيو مذاق زوين. لا لا، الله يعطيك الصحه، الحقيقه. اللي بغى يدير الزيتون، اللي بغى يدير الجبن، اللي بغى يدير الخليع، المهم نتوما غادي تركزوا على هاد المقادير ديال simple، واللي بغيتو تزيدوه في الاخر تزيدوا الجبن، الزيتون، الخليع. كاين اللي عاوتاني كيبغي الزعتر، كاين اللي كيبغي النافع، ولكن سبحان الله انا كيعجبوني هكا simple، كيجيو زوينين. Nature، ما احسن من الحاجة العاديه. وبساط، ما فيهمش شي حاجة كثيره. وها انتم معنا، ما تمشيو فين. نطيبوهم. وها حنا رجعنا لكم. هما دابا الحريشات. خمروا، تتخليهم حتى تيخمروا. تيخمروا شويه، تيخمروا باش تيجيو زويونين، تيجيو رطبين. كتبقى تعمري هكا تطيبيهم ان شاء الله. كتخليهم حتى تيطيبوا من تحت عاد كتقلبيهم. تنعاود نبدا نقلبهم. وها انتم من احنا معاكم حتى نقلبوهم. دابا ما بديت كنقلبهم، ساهلين. وملي كتقلبهم تضغطوا عليهم من الجناب باش الجنب الاخر كيطيب حتى هو زوين. كتخليهم يطيبوا مرة واحده، ماشي كل مرة كتبقاي. لا، بحال دابا هادو اللي ما طيبينش مزيان نعاود لهم حتى كيتقادوا في الطياب. التليفون مش التليفون. ديما كنضغطوا من الجناب باش كيطيبوا مقادين. مرة مرة كندورو صافي كيطيبوا. ها هما دابا حنا طيبناهم. دابا هادو هما طيبناهم، باقي دابا الاخرى ان شاء الله كنطيبهم. من نطيبهم ان شاء الله نبينهم في التقديم ان شاء الله. دابا باقي تنكملهم. كيلو ديال السميده رقيقه. كيعطي الزيت. لا كيعطي الزيت، ديروا فريغو ما تيخسروش. اللي تكون باقا ما طابش مزيان كنعاود نقلبوها. ايوا هي هذه الحريشه ديالنا، ها هي واجدة. من نساليوها نكملوا الطياب ديالها. ها حنا معاكم، ما تمشيو فين. السلام عليكم. هما الحريشات هما حنا طيبناهم، هما كملناهم في الطياب. هما دابا كيف ما كتشوفوا مزيونين بنان رطيطبين. تبعوا الطريقة، راه ان شاء الله طريقه مضبوطة، راه ان شاء الله غيجيوكم بحال هذا. دابا ملي يبردوا مزيان كديرهم في واحد البواطه وكديروا في الفريغو، كل من فوق ما كتبغيوهم كتجبدوا القياس اللي بغيتو. المهم ملي تجبدوا من الفريغو ما تعاودوش تردوهم من الفريغو حدا. ها انتم المشاهدين، هذا هو الشكل النهائي ديال الحرشه ديالنا. المهم هاد الوصفة ديال الحرشه غير جربوها ما غتندموش، والسيدة راه كتعطيكم داكشي من قلبها ومن نيتها، وانتوما من تجربوا دعيو معاها. و اش غنقول لك، ها انتم كتشوفوه هشيشه هشيشه. ايوا ما نعاودش لك كيفاش كتجي مع شي بريري ديال اتاي والعسل وزيت العود. ما نعاودش لك، حرشه بنينه هشيشه زوينة وما كتقهمش. انا اش غنقول لك، اي واحد غادي يجرب هاد الحريشه غادي تعجبو ان شاء الله. وكنعطيوكم الحوايج اللي غادي ديروهم وغادي ينجحوا لكم 100%، ماشي كنعطيوكم كل الاسرار ديال سر النجاح ديال اي وصفه، اي اكله، اي حاجة. وما تنساوناش من j'aime و abonner، ونتمنى تشجعونا باش نكملوا في هذا المحتوى ديال الطبخ. وشكرا لكم والله يخطيكم. السلام عليكم، الله يعاونكم. فيديو قادم ان شاء الله يا ربي.